मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरआन करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। अब इसके बाद महफ़र अव्वल के मुसाहिम नंबर 7 सैफुल्ला इचलकरंजी मुतालिम दर्ज अरबी हफ्तुम को दावत देता हूँ, मौसूफ़ आएँ और अपनी मुतय्यना रिवायत में तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। أنا أقرأ برواية خلف عن سليم عن الإمام حمزة زيات الكوفي من طريق إدريس بن عبد الكريم الحداد من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. ما شاء الله. والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات اللهم اجعلنا من المحسنين. فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. سبحان الله. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك. ما شاء الله. إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. أحسنت. إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ما شاء الله. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. إن
شاء الله زينت. ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط
تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبول وقرأ على الحرتكي وقرأ على ابن عثمان وقرأ على إدريس بن عبد الكريم الحداد وقرأ على خلف عن سليم عن الإمام حمزة زيات الكوفي رحمهم الله تعالى.